صباح الخير. بون كتشوفوا الظلام، وي سي نورمال. هادي 6:30 ديال الصباح، وهذا النهار كنت غادي ناخذكم معايا نهار معايا ديال الخدمه تو سامبلومون. كيفاش كيدوز نهاري. بون هذا النهار الى اسي سبيسيال في كو جو سوي ان ديبلاسمون. بون فين هي الساعه؟ فين كاين الساعه؟ جيت نوريكم الساعه وهي مشات هادي 6:05 يفي 11 دوغري. كنقول ندوز نوقف في لا بومب نفطر، نوقف نفطر. قلت لا، انا قلت لا وانا ندمت. بون هانتوما معايا هاد النهار. جو سي كو الظلام مي سي با غراف، سي سا الخدمه. حتى شي حاجه ما كتجي سهله، وإلا بغينا نديرو بزاف د الحاجات خاصنا نخدمو بزاف. بحال يقولوا work hard and play harder. الوغ هاد النهار انا ديريكسيون انفيرس في الاول، ومن بعد انفيرس غادي نمشي لتورنوت. جو سي با فين كاينه صراحه، مي ابري انفيرس بشي 50 ولا 60 كيلومتر. دونك عندي رونديفو تما مع، المهم عندي رونديفو بروفيسيونيل، باش ما ندخلوش في الديتاي. اي بي فوالا دابا جاني الجوع. عرفتي راه غير درت ديك السينيال، قلت ما غنمشيش ادغوات غنمشي اكوش ويجيني الجوع. بون جو ماتوندي انه غيكون طلع الضو مع السينيال العرض تاع النجاة. يلاه بدا دابا. بون بوكو جو في هاد الفيديو هادي باسكو مبلاش عندي فمي. الناس ولا البنات اللي كيتبعوني جو ديزي كيسحب لهم كو لا في فاسيل، كو يسوفي انك تشعلي كاميرتك ولا كتغطي يديك وتدخلي فلوس. الوغ سي با سا، سي با. شوفوا راه الخدمه راه شي حاجه مهمه، القرايه شي حاجه مهمه. انا بيرسونيلمون ملي كنت كنقرا كنت كنقول لهم انا كنقرا عندي باك بلس 5، كنقول لهم انا ما بغيتش نخدم ابري، باغي نجلس في الدار. اي سي سكو جي في. دونك جلست في الدار بوندون جو بونس 3 ans ولا 4 ans ملي تزوجت، اللي ما خدمتش فيها واللي جي با شيرشي، واللي خدمتي جاتني زعما باغ بور ازار. مي مانون فينك ليلى بقيتيش كتبان. مي مانون كو خدمت ما كنبقاش نجلس. اي جادور مون طرافاي او بوين كو واخا كنضرب تماره، واخا عندي لومبوتياج، واخا عندي هذا دي فوا عندي دي كود بلوز، كنقول صافي عييت انا من هاد الخدمه هادي، صافي جو نكونساكري لليوتيوب ولا شي حاجه زعما لوتر ميتي، باسكو يوتيوب وانستغرام راه كوميم سي ان ميتي. دونك سي ان طرافاي ا طون بلان. مي هاد لو طرافاي هذا واخا سي ان طرافاي، ما خاصكمش تخليو قرايتو على ودو، قرايتكم على ودو. ما خاصكمش تقولوا صافي انا غنبقى ندير هادشي. شوف هذيك دائما مسافره، دائما نوصل لها دي برودوي، دائما هذاك. الوغ كو نو، القرايه راه سي لا باز. لان القرايه من غير انك تخدمي بها ولا ما تخدميش بها، مهم الدماغ، مهم انت كيفاش غتولي كتفكري، انت كيفاش غتولي تحلي الحاجات. اي صا شي حاجه اللي ما كتجيش فاسيلمون كو. دونك فريمون لي شيري، الا كنتيو كيعجبكم هذا لو موند هذا فاليزي. مي قرايتكم، القرايه هي الاولى وهذا الشيء يجي من بعد. وثاني قلت لكم عاوتاني على يوتيوب وانستغرام خدمه وعلى داكشي ديال الفابور وداكشي كامل. اوكي راه tu reçois des trucs, mais là tu fais la contrepartie. Et ta contrepartie c'est quoi? C'est le travail que tu vas faire, que ce soit un voyage. Ça veut dire في ديك الفواياج ياك راك غتزولي وقيته اللي خاصك تضري فيها على ديك لوتيل ولا لا ديستيناسيون ولا شي حاجه. فهمتيني؟ دونك سي فريمون نتوما كتجيكم راها غاديه زعما راه مدوزه الوقت. نو راه ما غتحسوا بها حتى غادي تكونوا فيها هذيك الساعات. دونك فريمون لي شيري قراو، قرايتكم هي الاولى. حتى شي حاجه ما كتجي سهله. اي ديروا فو غيف نتوما، حلموا لان الاحلام زوينين. هما اللي كيخليوك تفيق في الصباح، هما اللي كيخليك تضرب سماره، هما اللي كيخليك دير بزاف ديال الحاجات، لان كيكون عندك واحد الهدف قبالتك، وديك الهدف ملي كنبغيو نوصلوا له. اي فوالا. علاش كنهضر على هادشي هذا النهار؟ باسكو ايير شفت واحد لا يوتيوبوز وصلوا لها دي ميل تاع دي بيرسون اللي تيقولوا لها عطينا لي برودوي اي تو، وفوالا زعما elle était déçue انه الناس، ان البنات ولا لي فام يجيو يقول لك عطيني، اولو كو هي تجمع راسها وتنوض دير الحاجه تاخذها لراسها. فهمتي؟ ما تجيش تقول. Mais moi ce que je vois là, je vois deux choses. Je vois que la tentation est forte et vraiment الله يحسن العوان ماشي كلشي عنده لي مويان باش يشريو داكشي كامل. مي عاوتاني الواحد خاصو يخدم، واخا ما عندكش لي مويان غتقاتل وغادي تخدم باش غادي توصل. تخربقت في ليدي ديالي، ما فهمتونيش شنو بغيت نقول. لا طونطاسيون اي فورت. كنوريكم بزاف ديال الحاجات، بزاف ديال لي برودوي كو حنايا اون ريسوا، كو حنايا كنشريو اوسي. مي سا فو با دير انكم نتوما تمشيو تطلبوا من لا بيرسون، ما فيها باس si vous connaissez la personne. مي انا قلت لكم البارح سيتي اون سيتوياسيون اللي فهمت لي دو كوتي. فهمت السيده اللي طلبات، وفهمت شنو بغات تقول الاخرى ملي قالت لا. انت لا خاصك انت ديري الحاجه، لان حتى شي حاجه ما كتجي سهله، حتى شي حاجه ما
فهمتيوني. المهم عاوتاني نبدا طيح. انا وصلت لانفيرس. دونك دابا غنمشي لتورنوت ابخي، وتورنوت ما عرفتش فين كاينه، مي جو سي كو بعيده شويه على انفيرس. قرعه طر ما عندي ما ندير بها. كتولي كنجمع ساكي السويك العجيب. كنت غنحشي فيه القرعه تاع ساعه لقيتها هي اما التليفون. كان خاصني نجيب لو بارفان الاخر الرقيق ديال سميتو ديال لونكوم. عرفتي النهار اللي تيكون عندي هكا شارجي خاص ما داش ماسكارا وخاص تكون عندي بونمين. انا انسانه دايره ماسكارا في الجنب ديال الباب. كندير هاد العكاكر هادو نتاع مايبلي لي ستي مات انك. شتيوه كيبقى شاد النهار كامل. دونك اليوم بالليل غتلقاوني مازال دايره بحال هكا. وخلاص هذا الكبوت اللي شريت ديك النهار من زارا موف، درت مع هذا الشارب كان جابو لي بابا تاع باشمينه، وهاد لافيسا دي بلو اللي كتعجبكم عرفتيوها، وسروال زرق وصافي. المهم دابا غندير شويه ديال الماسكارا. المهم جو سي با واش ليدي اللي بغيت نقول لكم وصلت لكم ولا لا، مي ترافايي. اهم حاجه هي الخدمه، واهم حاجه هي القرايه. بعد انك تقراي سي با غاف. اختاريتي انه تكون خدمتك يوتيوب وانستغرام، سي مهم يكون عندك ان ديبلوم تحت يديك. غدا من بعد غدا ما كان شي يوتيوب وما كان شي انستغرام، مهم تكوني انت عارفه راسك شنو غديري. اي بي فوالا. المهم اتو تاع ندير لكم الديبريف. شحال ديال الساعه؟ هي 3 ونص. فان جورني بون نزول نضطر. فان جورني. شوفوا لا تيت ديالي صافي. عرفتي دابا جي شوي فاتيكي صافي. عييت جي لامبريسيون كو داتي كلها مقصر عليا. يمكن بالطريق والسوقان. بون ديك النهار حطيت لكم ان فيت صراحه يلاه عاد دابا حطيت لا فيديو نتاع وات ان ماي باغ، ونسيت ما وريتكمش ان تروك اللي عندي في الساك ديالي. بون هذا ملي كتكون عندك ريونيون ولا شي حاجه. مهم pour avoir لسان معسل جبت لساني، mais voilà c'est à la menthe, c'est pour avoir une haleine fraîche tout simplement. bon je rigole. صافي دونك قلت لكم هذه 3 ونص غادي ندخل في حالتي للدار. البارح خرجت ما عرفت شنو غندير. وي جو سي شنو غندير. بونس اول حاجه غادي نبدا بها هي غادي نطلق التصبير لا ماشين على بالي انني جامعه التصبير هكا فريمون ديك هكا انت غادي تزولي راسك. وصافي هانتوما معايا هذا النهار دو ا زد. وخلاص العكار هذا هو اللي وريتكم ديك النهار، سي لو فيلفيت تيدي اللي تا هو زوين بزاف. هانتوما لا ريفيرونس. وشتيو العكار اللي قلت لكم في الصباح غادي يبقى شاد لي النهار كامل. ها هو هذا راه ابليكيتو مع جو بونس كنت قبلت المرايه مع 46 alors que هادي 3 ونص ديال العشاء et il n'a pas bougé. et puis voilou. bon je sais pas شنو غناكلو، مي جو سي كو حماتي طيبات اللحم بالجلبانه. دونك هاد النهار انا بعدا غناكل اللحم بالجلبانه. شوفوا صافي كان غادي يتكبر. هذا الصاك اللي كنقول لكم كيكون عندي في بون جو دو اريتي. سي انا ملي كنعيا كنبقى كنطلب نخرج في الهضره اي سي با لو بوت. Tu peux. Coucou toi. Mais aujourd'hui, qu'est-ce que tu as fait à l'école ce matin? Tu es partie à l'école? Oui. Tu es sûre? Oui. Tu mens. Oui. Tu mens, t'es pas partie à l'école aujourd'hui. Hein? Il n'est pas parti. Moi, il est dans la maison. Voilà, moi je suis restée dans la maison. Et qu'est-ce que tu as fait dans la maison? Et moi, il est pipi dans la maison. Papa et maman. Tu as fait pipi dans la maison de papa et maman? Oui. Je t'aime. On a eu Hein? on a émaquillé avec la clé. طلع الفوق طلع كلشي الفوق. هاك غنبغي التصبين. عرفتي وقلت غادي ندير التصبين كوم سا جو سوي سور انني ما غاديش نخليه، لان فريمون صافي هادي 2 سيمين ما صبنت. اي اوروزمون كو عندي ليسباس باش نفرش التصبين تاع كل بوحدو. مي لا قلت غادي نطوي لان عندي واحد الباك. دابا انا مشكلتي باش تفهموا، دابا كنطيح اسك كنطيح شي حاجه. مشكلتي نصبن
ونتمنى على الله انني ما ننساش في لا ماشين وما ننساش في لا ماشين ونديرو في السيشوار ينشف، يا اما كيبقى لي في السيشوار يا اما كنطويه وكنخليه مطوي تو سامبلومون. بحال دابا هنايا عرفتي راني ديجا جامعه ان باك اللي دايره الفوق و ان باك اللي هنا، وهادشي دابا راني كنطوي كنستفق الفوقاني هذا. بون بريف كنحاول نكون قصتي مع التصبين مي فوالا. المهم جو سي با انا هاد لا فيديو هاد النهار علاش درتها لكم. لو بوت نتاع هاد لا فيديو نتاع هاد النهار سي بور فو مونطري بور فو دير زعما كو ريان ني روز كو ريان ني فاسيل كو خاصنا نضربو تماره مي ان فيت نختاروا ديك السماره ملي نضربوها وحنايا ضاحكين. فهمتي وين نبغي نقول؟ ماشي تكون زعما travail mais travail les trucs que tu aimes. En fait فرانشمون شفت البارح واحد لا فيديو تاع واحد السيده هنايا في بلجيكا، جو سي با واش تكونوا شفتوا لي فيديو ديالها او با. اي دايوغ فريمون كنت عواله نمشي نهضر معاها هذا النهار حيت فيكو انني كنت في انفيرس وهي في انفيرس. سيتي اون دي تروك ا فير مي تقبت لوطوروت وعاد تفكرت وقلت il fallait que je le fasse. مي البارح شفت واحد لا فيديو ديالها بون الا ما تكونش ما عرفتونيش على من كنهضر سميتها هذا حنان ام البنات. سون بروبليم مسكينه سي كو زولوا لها الوراق هي وراجلها وولادها. Et donc d'abord je pense qu'elle doit être rapatriée ou شي حاجه بحال هكا للمغرب. مي son histoire est triste. ولي ملي كتشوفوها هي كيفاش كتهضر واحد لا فيديو دات البارح نتاع غنخلي لكم لو لين ديال لاشين ديالها باسكو سي بحال قالت لك همي كاين ستيل واحد اخر فهمو اي صافي سافوار ولا صافي تعرفوا بانه الحياه حتى شي واحد ما عنده الحياه كامله. راه اللي عنده الفلوس يمكن راه مريض، اللي مريض يمكن راه عنده راحه البال اللي ما عندش واحد اخر. المهم سي سا فاصون باش كتهضر وكيفاش كتقول الحمد لله وكيفاش حمد الله وكيفاش كتقول هذا بلاء من عند الله، والبلاء ينفيك انه كيقربك من الله وكيقربك انك تامن بالله وتامن بان اي حاجه وقعت لي لا راه فيها خير. صافي لا شير دو بو تو دي زعما تبارك الله عليها وتبارك الله على لو كوراج ديالها باش انها ديجا بور افرونتي هذا لو بروبليم هذا، باش لا فاصون كيفاش كتهضر فيه ولا فاصون كيفاش هي لو جير. فرانشمون جو لوي دي برافو حيت سي با ايفيدون. سي اون سيتوياسيون زعما سي بيان حبيبه، سي اون سيتوياسيون اللي كتبها على شي واحد لان فريمون ما سهلاش. Ça c'est mon téléphone. Ah ouais, Dana, je le mets ici, Anna, j'appelle avec le téléphone, il est sur mes oreilles, dans mes oreilles. المهم ليلى فتري النهار وليلى عيانه جميع الاغلاط يرتكب. فوالا دونك سيتي سا. دونك فريمون c'est pour vous dire rien n'est parfait. Et en fait دابا هاد لا فيديو دي كامله سي دي شوز اللي qui m'ont impacté هاد السيمانه هادي. فوالا سي انا قلت لكم لو تروك نتاع لو بارطاج نتاع لي برودوي مي دان كوتي تو كومبرون بان ديك السيده مسكينه ما عندهاش، مسكينه سي بارون ما عندهمش، يمكن هي على باز مازال صغيره وشوفها بديك الشيء كامل. عاوتاني تو دي نو واحد المراه ولا نيمبورط كي ما خاصوش يتسانس انه يطلب، خاصو هو يعري على دراعو ماشي يدير سكيل دوا فير باش ياخذ الحاجات اللي بغاو. عاوتاني وحده اخرى عاوتاني اللي بمشاكلها وكيفاش هي حمد الله وشكرا وكتقول الحمد لله على كل حال. فوالا فريمون سيروا شوفوا لا فيديو فريمون صافي كتبور شدات سي كتبور شدات وفريمون الله يسهل عليهم الله يسهل لهم كل ما صعاب لان سي با ايفيدون. اي بي فوالا اي يا ليلى اوسي ليلى لا فام اللي ما بين خدمتها باسكو elle aime bien خدمتها، ما بين يوتيوب باسكو elle adore faire يوتيوب et انستغرام، ما بين دارها باسكو عندها دي زوبليغاسيون انفير دارها وولادها. comment il faut gérer. et moi je dis شوفوا انا والحق الله العظيم كنقول الحاجه فيك اللهم ديرها وانت ضاحك ولا ديرها وانت معصب، لان فيك غديرها انت كيفاش غادي تختاريها. شتا كطيح يا اما غادي تقول الحمد لله شتا كطيح، من الحمد لله عندي داري اللي مغطياني اللي مع ديك الشتا واخا كطيح ما كتفزكليش راسي ما كتهبطلش على حوايجي، ولا غتقول اوف علاجو كي داير الشتا عاوتاني شنو غندير انا في هذا النهار. سي كلها وانت لا بيرسيبسيون دي شوز كيفاش انت كتقبلي الحاجه وانت اللي كترجعي يا اما بوزيتيف يا اما نيجاتيف. فوالا جو بونس غادي نريزومي لا فيديو ديالي هنايا. مي فريمون هاد لو سوجي هذا ça me touche parce que je me dis يمكن on véhicule l'image نتاع انه tout est parfait alors que rien n'est parfait, personne n'est parfait. راه كنقول لكم غير في الكوزينه راه personne n'est parfait، راه كاملين خاصنا هذاك نجمعوا كوزينتنا وشي نوبات فينا وشي نوبات ما فيناش داكشي كامل. زعما لو بارفي نيكزيست با. مي شوفوا ما يمكنلكش عشان تجي وتبارطاجي
تبارطاجي الخايب. غتقولي واش عباد الله فهمهم وانا عاد غادي نزيد نكمل عليهم؟ لا، واخا كتبارطاجي شوف هذه شي حاجه لقات لي فيها فوطه غوز، مشات فوطه بيضه صبنتها مع الغوز. عيات فيا وام كتقول لي شري هذاك، كاين واحد الوراق شي لعيبات كديرهم في قلب لا ماشين وكتصبني البيض مع الغوز مع داكشي مخلط وهي الا فصور بلا كولا. جو بونس خاصني نمشي نشريها. Je sais pas فين بقيت، mais pour vous dire زعما on véhicule l'image du parfait ou ديك le couple parfait, les enfants parfaits، ما عرفت la vie parfaite، كلشي زعما عندك مقاد عندك هذا. moi franchement je suis contre ça. d'ailleurs بها انني في داري كتلقاوني مشعكه، كنخرج مشعكه، داري ما مجموعات كنوريها ما عنديش ادنى المشكل، حيت فوالا ما شوفوا انا كنقول الحاجه الا انا قابلها لراسي جو مون فو انهم الناس واش يقبلوها ولا ما يقبلوهاش. شحال تيقول لك اللي ما خافش من الله ما يخافش من العبد. الا كديري شي ذنب وانت ما خايفاش من الله انك كديريه، ما غاديش تخافي من العبد اللي غادي يجي يقول لك علاش درتي. ما غنخبيش انا ذنبي على العبد وسيدي ربي عارفو. فوالا سي سا. دونك خربقت دابا دخلت وخرجت في الهضره ما بقيت عارفه الا الموضوع شديت. مي صافي دو بيان. شحال هادي كنت كندير لايف تصبين وانا كنطوي تصبين، دابا غنبقى نديرو فيديو تصبين، فيديو تاع المحادثه وانت كطوي تصبين. ماما المهم تو سا بور فو دير. المهم جو سي با واش الميساج ديالي وصل لكم ولا ما وصلكوش، مي جافي بوزوان انني نهضر على هادشي هذا. جو سي با بوركو صراحه لا فيديو ما بديتهاش، كنت زعما بديها نهار غتكون معايا زعما دو ا ا زد، مي جافي انفي ولا بوزوان انني نهضر لكم على هادشي هذا باسكو جو سي كو عندنا ان امباكت على حياتكم كيف ما نتوما عندكم امباكت علينا. مي لامباكت ديالنا الي بلو غراف الا كنتي دون لو سونس اللي انت ما عرفتيش انك كيفاش تميزي الحاجه. اي بيان سور سي با فاسيل انك تعرفي تميزيها الا كنتي مازال صغيره، الا كنتي تري انفلونسابل، الا كنتي ما ثقاش في راسك، الا كنتي تو سامبلومون ما عاجبكش لونفيرونمون اللي انت فيه. بزاف ديال الحاجات اللي غادي يلعبوا لك على هذا الشيء هذا. سي بور سا كو انا كنقول وكنعاود نقول القرايه ثم القرايه ثم القرايه. ما تسمحيش في قرايتك باش تمشي ديري يوتيوب ولا انستغرام حيت كتقولي شوفي هذيك دائما مسافره ولا دائما كدير حتى انا غادي ندير هذا الشيء هذا اي سا بور موا سا فا ايتر فاسيل. نو ما تسمحيش خدمتك الا عندك خدمتك شدي فيها، حيت خدمتك راه استقلاليتك، راه الخدمه ديال المراه سي سا ليبرتي. اي لا ليبرتي راه اللي قبل منها راه ما دوك تقاتلوا بور لافوار. دونك فو با كون لا بيرد. واخا دي فوا تو سون كو تا ليبرتي اي ان بتي بو بيردو ملي كتقولي اوكي انا جو في ما ليبرتي وديك الشيء وغنخرج نخدم، مي كتلقي راسك عشان دخلتي للدار عشان خاصك تضربي الثمنه ديال الدار. دونك فين هما لي دغوا ليغاليتي ما بين الراجل والمراه. دونك هذا سي ان سوجي واحد اخر اي سا سي اون هيستوار دو كوبل اللي خاصكم تهضروا عليها وتقاسموا لي تاش بيان سور. بون انا يمكن في لي فيديو ديالي كنشوفكم ما كنتقاسموش لي تاش بزاف، مي فرانشمون اون ايسي اننا نتقاسموا لي تاش. توصال لي كورس البنات. شوت هاد ولي هاد الفوطه خرجت عليها. شنو حبيب صافي خليه فهمتيوني. دونك فوالا هادشي اللي بغيت نوصل لكم. جيسبر فريمون انه تكون ليدي فهمتيوها. الا بغيتو باغ اكزومبل نبقاو دابا اون بروغرام ان بتي لايف اللي يمكننا نديسكوتيو، اللي ماشي غير فيديو اللي انا غنعطي الراي ديالي فيها، مي فيديو اللي غنهضروا فيها مجموعين انا وانتوما، اللي غنقولوا الراي ديالنا في شي موضوع. انا جو سوي بارطونط. قولوا لي هنايا فوقاش زعما سا فوز ارانج النهار. غنخلي لكم انستغرام ديالي لان ولا كاريمون في يوتيوب، حنا في يوتيوب نديرو في يوتيوب ديك الساعات السوجي اللي غنبغيو نهضروا فيه وديكشي اون ديبا لو سوجي حنا وياكم يا با ميو. اي بي فوالا. دونك فريمون ما نبغيش نكون انا السبب نتاع شي وحده اللي بينت لها شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. دونك فوالا انا بور موا خذوها من عندي راه غيان ني بارفي. وهذا لو موند فيرتوال صعيب بزاف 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 بزاف. يا كنتو ما شفتوا في لا فيديو تاع دنيا يور بيوتي، دونك سي ما كوبين كنعرفها من هذه شحال هذه من يلاه بينا في يوتيوب، وسيروا شوفوا لا فيديو ديالها وشوفوا شنو كتصرا على هذا لو موند فيرتوال وعلى هاد الصحابات 4.0. سي صحاب ولات في هادشي في هاد لو دومين هذا. سي سورتو الصحابه ديال المصلحه صعيب باش تلقى شي واحد اللي فريمون غادي يبغي لك الخير فخلي غادي يبغي لك راسك تو. ما اوروزمون الحمد لله كنختار فريمون شكون مع من غنهضر وشكون صحاباتي وشكون هذاك. اي فريمون دايره دي بوكو د ليميت اللي يمكن غنبان فيهم انني انا مكبره ولا غنعرف انا جو سوي با كوا، مي الحمد لله زعما جو بريفير انني نكون بمي ليميت ou que je ne sois pas déçue ou là que je déçois pas quelqu'un que هذا. دونك عندي صحاباتي محسوبين على رؤوس الاصابع. مي فوالا باش تعرفوا حتى
هاد الشيء اللي كيبان لكم بارفي كيتلاقاو بيزو من لهنا بيزو من لهنا وداكشي كامل راه موراه تو سامبلومون تصويره بطاق كيكونوا كيقلبوا على ديك التصويره وعلى ديك الطاق معاك. مالوغوزمون كلشي تبدل دابا. حتى المشاكل ديالنا غيوليو عندنا مشاكل 4.0 ما يبقاوش مشاكل تاع لا مشاكل تاع ما طاقانيش ما قاليش سوبريماني من فيسبوك علاش ما هذاش بون سي سا سي لا نوفيل جينيراسيون. بريف دونك فريمون جيسبر ان هاد الفضفضه ديالي معكم تكون كانت زوينه، تكون هاد لا فيديو فيها ما يتحط بون اون فيرا ملي غادي نجي ندير لها المونتاج بان لي داكشي خاوي عرفوا راسكم راكم ما شفتوش حتى شي حاجه. كانت زوينه بان لي انها عندها مضمون وفهمتي وليدي ولا انا براسي عرفت نوصل ليدي. دونك غادي تشوفوها ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو جديده. ما تنساوش تتبعوني في انستغرام اي فوالا. قولوا لي نتوما كاسكو فوز اون بونسي على هاد الصحبه اللي ولات على هاد ليماج كو فيكول يوتيوب وانستغرام. نتوما شنو كيبان لكم؟ انا نبغي نعرف الراي ديالكم. نتوما شنو كيبان لكم من هادشي هذا؟ جو في دو غرو بيزو ونتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله. وبحال اللي قلت لكم فيديو كل الاربع والجمعه والحد مع الجوج ديال النهار. المهم انا دابا شنو عندي واحد الدوش و نشوف شنو غندير. المهم سكيت هاد الليله غنعس مع 8 ولا 9. يلا جو في دو غرو بيزو ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.